السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل ايه بقى؟ ليه نشتريها بال500 او ب450؟ لا، احنا اوفر من الفلوس نوفرها ونجي نعملها في اي حاجة تانية ونعملها على ايدنا. احلى صينية قارب زي ما احنا شايفين كده مكشكشة، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. قبل ما نروح كده على شرح الفيديو، عايزة لايك، عايزة اشتراك، عايزة تفعيل الجرس. يلا بينا يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل ايه بقى مع بعض؟ وهنعمل يعني المكشكشة دي بنشتريها ب500 جنيه. ليه نشتريها ب500 وانت تقدري تعملي احلى من اللي هتشتريها؟ خطوة خطوة كده مع بعض وهنعرف يعني ايه المكشكشة. انا عندي هنا كوبايتين لبن، حطيت عليهم معلقتين سكر اهما، وهنحط عليهم معلقتين كاستر، سواء كاستر اصفر او كاستر ابيض، وهنقلب اهو، هنقلب مع بعض. طبعا هنحط ايه، ربع معلقه فانيليا، وهنعملها دي اول خطوه في المكشكشه. اول ما قبل ما نعملها طبعا عندنا هنا الصينيه لازم تكون قارب، يعني لازم يكون قارب، ما ينفعش في صينيه مدوره، لا لازم نكون ايه، نعملها في قارب اهو زي ما احنا شايفين اهو، لازم قارب. طبعا هنا هقلبها اهو، وهناخدها على البوتاجاز نعملها. ده اول خطوه في المكشكشه. طبعا بناخدها على النار وبنقلب، اول ما تبقى الغليان بتاعتها بنقوم طافين عليها. تاني خطوه بعمل هنا كوبايتين سكر وكوبايتين ميه، ده القطر اللي احنا هنعمل بيه المكشكشه، يعني ده برده هنحتاجه برده فيها. نعمل ده كده الاول كده عشان ايه، يبرد. بعد كده ليه اروح المحل واشتريها الوقت ثمنها اكتر من 500 جنيه؟ طب وليه وانا بعرف ان انا اعملها؟ ليه يعني امشي خطوه خطوه معايا كده، وان شاء الله هنطلع احلى مكشكشه باذن الله. طبعا التقليب فيها على طول كده، ما تخليش المعلقه تقف، لازم نقلب فيها على طول لغايه ايه السمك اللي احنا عايزينه، فلازم تقلبي. طبعا كده هنطفي عليها اهي كده، يعتبر انها ايه، انا عايزاها بالسمك ده كده، بسم الله ما شاء الله عليها. هنعمل فيها ايه بقى؟ طبعا كده انا حطيتها بوله صغيره هي، طبعا انا عايزاها تبرد ومش عايزه الوش ده ينشف. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب كيسه وهنقوم ايه، هنغطيها بيها. طبعا زي ما احنا شايفين كده، عندك اللي هو الاسترتش ممكن تغمليه بيها، عندك الكيسه اللي هي بتاعه الخضار بتاعه الثلاجه نضيفها برده بنلفها بيها. المهم عشان ايه، نطلع منها الهواء، عشان ايه بس الوش ما ينشفش مننا، وش الكاستر ما ينشفش. بعد كده الخطوه الثانيه هنعمل ايه، هنجيب لفه جلاش اهي، لفه جلاش ايا كان، جلاش سايب، جلاش لفه، اي حاجه، ما في بيتباع منه سايب. فاحنا جينا هنا نلف الجلاش، واقول لكم بقى ايه خطوه خطوه هنعمل ايه. حاجه هنجيب بوله صغيره كده، هنحط فيها الزيت كده للمعان، وهنحط ايه تاني، طبعا فوق الزيت انت بتحبي تعمليها بالزبده باي سمنه، بس انا بفضلها دي بالذات بالسمنه ايه، البلدي، يعني انا بحبها بالسمنه ايه، البلدي. بحب اجيب السمنه البلدي عندي وبعينها، وبعمل بها ايه الحلويات اللي انا عايزه اعملها بالسمنه البلدي. فانا حطيت عليها كده ايه الزيت للمعان، وحطينا ايه السمنه البلدي فوق الزيت، وهندهن بقى ونشتغل مع بعض، وهنعمل احلى مكشكشه في الدنيا. طبعا معايا لفه الجلاش، هاخد نصها طبعا، اللي هو دهنا هنا الصينيه اللي هنعمل فيها اللي هو القارب، دهناه سمنه كده، وهناخد ايه نص ورق الجلاش زي ما احنا شايفين كده. هنفرش ورقه الجلاش كده في الارضيه بتاعت الصينيه، وهنعمل لها ايه الحوافي كده، علشان لما نيجي نحط الكاستر ما يبقاش المنظر وحش ويتحرق. فهنحط ايه، دهناها كده بالفرشه السمنه والزيت، عشان الزيت بيدي لمعان جامد. طبعا هنا عملنا نص الجلاش في الصينيه، لازم تدهنيه بالفرشه ايه السمنه والزيت، الزيت ذره طبعا عشان بس يديله اللمعان. بنسيب الحوافي دي كده علشان ايه، بس ما ايه يعني ما تتحرقش، يبقى مش المنظر ما يبقاش حلو. بعد كده هنحط الكاستر عليه هنا كده، وهنشوف هنعمل ايه. طبعا عملنا الكاستر كده فردناه، بس مش للنهايه علشان بس ما يتحرقش من الجناب، زي ما احنا شايفين كده المنظر، بسم الله ما شاء الله. طبعا الكاستر عملنا كوبايتين لبن،
عليهم معلقتين كستر ابيض، كستر اصفر، اللي هو موجود عندك في البيت، على ربع معلقه فانيليا ومعلقتين سكر. طبعا بنفرد النص كميه الجلاش التانية. طبعا احنا صغيرين كنا بنلعب كده الورق كده وبنكشكشه. هنعمل زي ما هو كده كده، وهندهنها برده بالفرشه سمنه، وهنحطها فوق الصينيه. هنوريكم دي كده. حطينا اول كشكشه ودهناها سمنه، وهنكمل بقيه الكميه وهوريكم واحده واحده ان شاء الله. الورقه كده بتفرديها وبنكشكش كاننا بنلعب اللي هي الكشكشه اما كنا بنلعبها بالورق واحنا صغيرين كده، بيبقى منظرها جميل. طبعا خلصنا الصينيه زي ما احنا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله عليها. طبعا انا بشتغل فيها لازم اكون مولعه الفرن، وهنحطها على الفول وسط، مش هنحطها على البلاط لان الجلاش ما بيستحملش. فالحلويات اللي هي المكشكشه دي طبعا من حلويات طبعا مائده رمضان، طبعا كلنا كنا بنعملها في رمضان، بس مع غلو الاسعار وكده لا احنا نقدر نعملها في البيت، ما نشتريهاش وما بتتكلفش. لو انت عملتها في البيت بتبقى الامكانيات عندك موجوده، فما بتتكلفش. يعني لفه جلاش والكسر بيبقى اكيد موجود كان عندي، والسكر عندنا، ونعمل الشربات. احلى مكشكشه انت بتعمليها في بيتك كده. انا هدخلها الفرن وبعد كده هقول لكم ايه الخطوات اللي بعد منها. طبعا كده طلعناها من الفرن بعد ما استوت. عارفين الجلاش اول ما يتحمر من تحت ومن فوق خلاص، بعد كده هنعمل لها ايه؟ هنجيب كوبايه صغيره كده او نص كوبايه لبن، وفيها بس تكون بارده، ما تكونش دافيه، بتكون بارده، وعليها ايه؟ معلقه سكر. هي كوبايه صغيره اهي، انت ممكن تعملي نص كوبايه، وهنسقيها بيها نسقيها بيها عليها طبعا معلقه سكر زي ما احنا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. وهنعمل بعد كده ايه بقى؟ هنجيب العسل. طبعا احنا هنعمل لها نص كوبايه بس، يعني في حجم نص كوبايه. وبنسقيها. طبعا هي اي مكسرات عندك انت ممكن تحط عليها. انا عشان ما عنديش مكسرات المفروض تحط عليها فستق، بس انا ما عنديش اي حاجه، بتترش بس ايه كده عليها. طبعا كده عملنا عليها القطر العسل، وعملنا عليها كوبايه اللبن المتلجه، وعملنا عليها طبعا لازم لو عندك فستق. طبعا ما عندكيش اي مكسرات عندك، فستق اي حاجه بتكوني انت بتحبيها بترشيها عليها، ما بتقولش لا. وكده يعني احنا كده وفرناها وعملناها في البيت، وهنقطعها ونوريها لكم باذن الله. ورجعت لكم تاني يا حلوين بعد ما طلعت من الفرن وخلتها لما تبرد، وعملنا الخطوات وشفناها مع بعض. بسم الله ما شاء الله. الخرطه اهي، وزي ما احنا شايفين الصينيه بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. ايه الجمال ده كله؟ ايه الحلاوه دي؟ بسم الله ما شاء الله. شايفين؟ ناكلها كده مع بعض كده. الله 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 الله. ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. ليه اروح اشتريها ب 500 جنيه وهي اصلا لو اتعملت في البيت مش هتتكلف التكاليف دي كلها؟ يعني بتبقى الحاجه طبعا الكسر بيبقى عندنا، اللبن عندنا، مش هنحتاج للمصاريف دي كلها. بسم الله ما شاء الله. وزي ما انتم شايفين كده الجمال كده والكشكشه. ولو ما عندكيش فستق اي مكسرات ان شاء الله يكون فول مطحون، وهنرش عليه فول سوداني. بسم الله ما شاء الله. انا ما كانش عندي مكسرات، عارفين المكسرات غاليه ازاي الايام دي كده يعني، فكان عندي فول جميل جدا حطيته، والله طالعه. يعني انا مش هقول على الطعم، انت لو جربتيها بطريقتي انت هتعمليها وهتتبسطي منها جدا. يعني جميله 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 زي ما احنا شايفين كده. اللهم صل على النبي. متحمره من فوق متحمره من تحت ومقرمشه، وفي نفس الوقت طريه. كوبايه اللبن بتديها طراوه وبتديها يعني بتخليها طريه وجميله مع طبعا القطر، بس بالمقادير المظبوطه. يعني ايه؟ لا مقادير كتيره ولا مقادير قليله، بالمقدار المظبوط. وبتاكلي احلى مكشكشه
وداعا للمكشكشه الجاهزه، انت بتعمليها بايدك احلى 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 حاجه. واشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر من مطبخنا الشعبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.